بسم الله الرحمن الرحيم. يا من خلق فسوى وقدر فهدى، يا من أمات وأحيا وأضحك وأبكى. الاستشفاء بالدعاء. في حج الصحابة رضي الله عنهم سألوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أربنا قريب فنناجيه أم بعيد فنناديه؟ وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الاستشفاء بالدعاء. الرقية الشرعية هي رقية بالقرآن أو بالدعوات الطيبة، فإذا نفذ الإنسان عن نفسه بآيات من القرآن بالفاتحة أو بآية الكرسي أو قل هو الله أو المعوذات كله طيب. كان النبي يعالج نفسه بالقرآن عليه الصلاة والسلام، فالعلاج بالقرآن من أفضل العلاج. ومن رزق العافية فقد أغناه الله غنى عظيما، ولذلك قال صلى الله عليه وسلم: يا عم رسول الله سل الله العافية. فمن حسن الدنيا أن الله يرزقك العافية في بدنك وأن يرزقك الصحة في جسدك، ولذلك ثبت في الحديث الصحيح أنه كان إذا أصبح وأمسى يقول عليه الصلاة والسلام: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. قالوا: كيف يعجل يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وآله وسلم: يقول: دعوت ودعوت فلم أرى يستجب لي فيترك الدعاء. انتبه لتكن من هؤلاء الذين يستعجلون إجابة دعائهم. يا كاشف الهم، يا مفرج الكرب، يا مجيب دعوة المضطرين، اللهم ألبسهم ثوب الصحة والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. ألح بالدعاء فإن الله يحب أن يسمع دعاء عبده وسؤاله. اختر الأوقات الفاضلة، الأوقات الشريفة، الأوقات الفضيلة. إنه البلسم والشفاء لكل سقم وداء، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. إن الأذكار الشرعية والأوراد الصباحية والمسائية هي الحصن الواقي بإذن الله. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، إلهنا وإله كل شيء، واعتصمنا بربنا ورب كل شيء. الاستشفاء بالدعاء للقارئ الشيخ سعود الفايز. الحمد لله الذي من علينا بالإسلام، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبروا تكبيرا. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن،
ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وعليك توكلنا وبك آمنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا. اللهم لك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. فحق أنت أن تعبد وحق أنت أن تحمد وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول. اللهم لك الحمد بجميع المحامد كلها. اللهم لك الحمد كما حمدت نفسك في أم الكتاب والتوراة والإنجيل والزبور والفرقان. اللهم لك الحمد أكمله ولك الثناء أجمله ولك القول أبلغه ولك العلم أحكمه ولك السلطان أقومه ولك الجلال أعظمه. اللهم لك الحمد في السراء والضراء ولك الحمد في النعماء واللأواء ولك الحمد في الشدة والرخاء ولك الحمد على حلمك بعد علمك ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك ولك الحمد على كل حال. الحمد لله في الأولى والآخرة. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره والحمد لله الذي لا يخيب من دعا ولا يقطع رجاء من رجا. وسبحان الله سبحان الله عدد ما خلق. سبحان الله ملء ما خلق. سبحان الله عدد ما في السماوات والأرض. سبحان الله عدد ما أحصى كتابه. سبحان الله عدد كل شيء. سبحان الله ملء كل شيء. سبحان من في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله وفي الجنة ثوابه وفي النار عقابه. سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. سبحان من تسبح له السماوات بأفلاكها والنجوم بأبراجها والأرض بسهولها وفجاجها والبحار بأحيائها وأمواجها والجبال بقممها وأوتادها والأشجار بفروعها وثمارها والسباع في فلواتها والطير في
وكناتها، يا من تسبح له الذرات على صغارها والمجرات على كبرها، يا من تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا نفقه تسبيحا. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، يا من خلق فسوى وقدر فهدى، يا من أمات وأحيا وأضحك وأبكى، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى، يا من يعلم السر وأخفى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من مع عباده يسمع ويرى، يا من أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا كثير النوال، يا حسن الفعال، يا قائما بلا زوال، يا سامعا لكل شكوى، يا سامعا لكل شكوى، يا منتهى كل نجوى، يا كاشف الضر والبلوى، يا أهل المغفرة والتقوى، يا فالق الحب والنوى، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الجلال والإكرام، يا من يكفي من كل أحد ولا يكفي عنه أحد، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، يا من هو أقرب إلينا من حبل الوريد، يا من ليس عن كرمه سائل مردود، يا من لا يحيف في حكمه ويحلم عن الظالم والكنود. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام والعظمة والسلطان، يا أرحم الراحمين، يا غياث المستغيثين، يا من ذكره شرف للذاكرين وشكره فوز للشاكرين وحمده عز للحامدين وبابه مفتوح للسائلين ورحمته قريب من المحسنين. يا واسع الكون برحمتك، يا شامل الخلق بنعمتك، يا من لا يمل الدعاء، يا من يجود ويسمح ويعطي ويمنح ويعفو ويصفح. اللهم يا من هو في جلاله عظيم وبعباده رحيم وبمن عصاه حليم ولمن رجاه كريم. يا من امتدت إليه أكف السائلين، يا من امتدت إليه أكف السائلين واختلطت في دعائه أصوات الملحين وتطلعت لمعروفه أبصار المؤمنين. يا من تخشع له الأصوات
يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، بمن نستغيث وأنت الرحيم الغافر، وبمن نستنصر وأنت القوي الناصر، وبمن نستجير وأنت القوي القادر. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نستعيذ بك من شر نفوسنا، ومن شر الشيطان وشركه، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربنا على صراط مستقيم. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، إلهنا وإله كل شيء، واعتصمنا بربنا ورب كل شيء، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت، واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. ربنا إنا مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اشفهم شفاء ليس بعده سقما أبدا، اللهم اشفهم شفاء ليس بعده سقما أبدا. اللهم خذ بأيديهم، اللهم احرسهم بعينك التي لا تنام، اللهم اكفهم بركنك الذي لا يرام، واحفظهم بعزك الذي لا يضام، واكلأهم في الليل والنهار، أنت ثقتهم ورجاؤهم. يا كاشف الهم، يا مفرج الكرب، يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم ألبسهم ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك،
شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف عبدك ينكأ لك عدوا أو يمشي لك إلى صلاة. لا إله إلا الله العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعيذكم بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أعيذكم بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما ينزل من السماء وشر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها، ومن فتن الليل والنهار، ومن طوارق الليل والنهار، إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله بسم الله بسم الله. أعيذكم بعزة الله وقدرته من شر ما تجدون وتحاذرون. أعيذكم بعزة الله وقدرته من شر ما تجدون وتحاذرون. أعيذكم بعزة الله وقدرته من شر ما تجدون وتحاذرون. أعيذكم بعزة الله وقدرته من شر ما تجدون وتحاذرون. أعيذكم بعزة الله وقدرته من شر ما تجدون وتحاذرون. أعيذكم بعزة الله وقدرته من شر ما تجدون وتحاذرون. أعيذكم بعزة الله وقدرته من شر ما تجدون وتحاذرون. أعيذكم بالله العلي العظيم من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما يظهر بالليل
ويكمن بالنار ومن شر ما يظهر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها أعيذكم بالله العلي العظيم من شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر كل ذي شر لا تطيقون شره ومن شر كل دابة الله آخذ بناصيتها ومن شر الأشرار ومن شر الأخطار ومن شر الأمراض أعيذكم بالله العلي العظيم مما استعاذ منه محمد وعيسى وموسى وإبراهيم الذي وفى أعيذكم بالله العلي العظيم من شر كل شيطان مريض ومن بطش كل جبار عليم أعيذكم بالله العلي العظيم من شر كل لبس ولمس ومن شر خادم السحر والحارس أعيذكم بالله العلي العظيم من نزغات الشياطين وجنودهم وأعوانهم أعيذكم بالله العلي العظيم من شر الحاقدين ومن شر الحاسدين ومن شر العائلين ومن شر الناظرين ومن شر العاشقين ومن شر الساحرين والشياطين أعيذكم بوجه الله الكريم وكلماته التامات من شر ما هو آخذ بناصيته اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك سبحانك وبحمدك أعيذكم بوجه الله العظيم الذي لا شيء أعظم منه وبكلماته التامات التي لا يجاوزون بر ولا فاجر وأسماء الله الحسنى ما علمنا منها وما لم نعلم من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر كل ذي شر لا تطيقون شره ومن شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته إن ربي على صراط مستقيم بسم الله أرقيكم من كل داء يؤذيكم ومن كل بلاء يؤذيكم ومن كل شر وشقاء يشقيكم ومن كل نفس أو عين حاقد أو عين حاسد ومن كل نفس أو سحر ساحر أو كيد كائد بسم الله أرقيكم من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر ناظر إذا نظر ومن شر ساحر إذا سحر ومن شر ماكر إذا مكر بسم الله أرقيكم والله يرعاكم والله يشفيكم والله يبرئكم والله يجيركم والله يجبركم والله يعيذكم والله يعصمكم والله يحفظكم بسم الله أرقيكم من وساوس الصدر وشتات الأمر ومن الأمراض والأوهام ومن نزغات الشيطان ومن الأسقام ومن الكوابيس
ومن مزعجات الأحلام. بسم الله أرقيكم من شر كل نفس أو مكر ماكر أو كيد كائد. بسم الله أرقيكم والله يرعاكم والله يكفيكم. بسم الله أرقيكم والله يشفيكم والله يعافيكم. بسم الله أرقيكم والله ينجيكم والله يقويكم. بسم الله أرقيكم والله ينصركم والله يستركم. بسم الله أرقيكم والله يجبركم والله يرزقكم. بسم الله أرقيكم والله يغيثكم والله يجبركم. بسم الله أرقيكم والله يعينكم والله يعيذكم. بسم الله أرقيكم والله يعصمكم والله يحصنكم. بسم الله أرقيكم والله يحفظكم والله يحرسكم والله يحميكم. بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. لا إله إلا الله عدد ما مشى في السماوات والأراضين ودرج. لا إله إلا الله بيده مفاتيح الفرج. والحمد لله على كل حال. ونعوذ بالله من آل الكفر والشرك والضلال. اللهم يا واسع العطاء يا منزل الشفاء يا رافع البلاء يا مجيب الدعاء أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على كل مرض وسقم وبلاء. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث. اللهم أخرج عينا معجبة نظرت وما بركت. اللهم أخرج أثر عين معجبة نظرت وما ذكرت. حاسدة تتمنى زوال النعم أصابتهم في جمعة رجال أو نساء. أصابت في بيت أو قصر أفراح أو مدرسة أو في كلية وجامعة أو في وظيفة. اللهم أخرج أثر عين أصابت عقلا فبلدت أو أصابت علما فضيعت أو أصابت ذكاء فسحقت أو أصابت جسدا فأمرضت أو أصابت عضوا فأتلفت أو أصابت جمالا فشوهت أو أصابت شعرا فأسقطت أو أصابت عينا فأمرضتها أو أصابت رحما فعقمت. اللهم أخرج حسدا على الدين وقوة الإيمان أو على العافية في الأبدان أو على الصحة في الأجسام أو على حسن الحديث وطلاقة اللسان أو على دماثة الخلق وطيب المعشر أو على جمال الخلق والخلق أو على حسن الذوق وجمال الملبس. اللهم خرج حسدا على المهارة في العمل
أو على النجاح في العلم والتعلم أو على التفوق على الأقران. اللهم خرج حسدا على حسن العشرة بين الزوجين. اللهم خرج عين الأقارب والجيران والأصدقاء. اللهم أخرج عين الأصحاب والزملاء. اللهم أخرج حسدا على بر الأبناء أو البنات. اللهم أخرج حسدا على صلاح الأبناء والبنات. اللهم أخرج حسدا على جمال الأجسام، على جمال الشعر والعين، على السعادة في المال والعمل، على الجاه والسلطان. اللهم أخرج حسدا على البيت وحسن المسكن. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نبرأ إليك من حولنا وقوتنا إلى حولك وقوتك، فادفع عنا عين المعجبين وحسد الحاسدين. اللهم أبرد حرها، اللهم أبطل أثرها، اللهم أزل أذاها وضررها وشرها. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على أمراضهم فتبرأ. بسم الله يبطل كل سحر، بسم الله يبطل كل سحر مأكول، بسم الله يبطل كل سحر مشروب، بسم الله يبطل كل سحر معقود، بسم الله يبطل كل سحر مرشوش، بسم الله يبطل كل سحر محروس. اللهم أبطل سحر ساحر إذا سحر، سحر منتقم وحاسد وحاقد، سحر الحاسدين من الرجال، سحر الحاقدات من النساء، سحرا مأكولا ومشروبا، سحرا معقودا ومنفوثا، سحرا عقد بالأسماء والرموز والطلاسم والصور، سحرا عقد بالأثر من الملابس والشعر، سحرا معقودا من النجاسة، سحرا أحرق بالنار وذر في الهوى، سحرا مدفونا في القبور والمقابر، سحرا مدفونا تحت أعتاب المنازل، سحرا رمي بالبحار والآبار والأنهار، سحرا دفن تحت الأشجار والأحجار، سحر اليهود والنصارى وضلال المسلمين. اللهم أبطل سحرا عقد للتفريق بين المرأة وزوجها، سحر التفريق بين الزوجين بالقلوب والأجساد، سحر كراهية الزوجة لزوجها، سحر كراهية الزوج لزوجته. اللهم أبطل سحر التفريق بين المخطوبة وخاطبها، سحر التفريق بين الأبناء وآبائهم، سحر التفريق بين الأبناء وأمهاتهم، سحر التفريق بين الرجل وإخوانه وأخواته، سحر التفريق بين المرأة وإخوانها وأخواتها.
اللهم أبطل سحر الفشل في التعليم والوظيفة، سحر عدم التوفيق في الأعمال. اللهم أبطل سحرا تسبب في مرض الأبدان، سحرا تسبب في سقم الأجسام، سحرا تسبب في تبلد العقول والإحساس. اللهم أبطل سحرا يدعو إلى حب المعاصي واتباع الشهوات، سحرا يدعو إلى اتباع الهوى والملذات، سحر العشق والغرام والحب الحرام. اللهم يا قاهر القياصرة ويا كاسر الأكاسرة ويا مذل الجبابرة، اللهم أهلك كل عاشق وعاشقة من الجان. اللهم اقتل كل عاشق وعاشقة وزان وزانية ومتمسك وساكن بالعورات. اللهم اجعل أجسادهم عليه نارا تلظى. اللهم لا تجعل له في أجسادهم مكانا ولا قرارا. اللهم احرق وجوههم، اللهم أعم وخذ أبصارهم فلا يرون، وخذ أسماعهم فلا يسمعون صوتا. اللهم خذ عقولهم وشل تفكيرهم فيما أرادوا وقرروا وفكروا. اللهم اجعل لهم حافظا من عندك من أذى العاشقين والعاشقات. اللهم حل بينهم وبين ما يشتهون، واجعل بينهم وبينه حاجزا وحجابا وسورا. اللهم اعصمهم من الشيطان ومن كيد ومكر شياطين الإنس والجن. اللهم اعصمهم من الشيطان ومن عين ونظرة شياطين الإنس والجن. اللهم اعصمهم من الشيطان ومن سحر وحسد شياطين الإنس والجن. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. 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 اللهم اشرح صدورهم، اللهم اهد قلوبهم، اللهم يسر أمورهم، اللهم ارفع البلاء وأتم الشفاء وأتم الشفاء. اللهم واجعل ما أصابهم تكفيرا لسيئاتهم ورفعة في درجاتهم في جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلهم في حصن حصين من كل عين ونظرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل رحمة من عندك تهدي بها القلوب وترفع بها البلاء وتنزل معها الشفاء وتشفي بها الأدواء. اللهم إنا عبيدك وبك أملنا، فاجعل الشفاء في أجسادنا واليقين في قلوبنا والنور في أبصارنا والشكر في صدورنا. اللهم واجعل القرآن الكريم لصدورنا ضياء ولأجسادنا شفاء
ولجوارحنا مسلكا ومنهاجا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغب. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. على الله توكلنا. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إن كل نفس لما عليها حافظ. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك. اللهم هذا دعاؤنا فاستجب لنا يا إلهنا. اللهم وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد في السراء. وختاما أيها الأحبة الكرام، كما أن الدعاء له أحكام كذلك الدعاء له آداب. من آداب الدعاء رفع اليدين. يقول عليه الصلاة والسلام: إن الله حيي كريم يستحي إذا رفع العبد إليه يديه يدعوه أن يردهما صفرا خائبتين. من آداب الدعاء التوجه إلى القبلة، استقبال القبلة، وهذا سنة ليس واجبا. من آداب الدعاء أن تدعو على طهارة. من آداب الدعاء أن تعيد دعاءك 3 أو 7. من آداب الدعاء أن ترتب دعاءك على 3
مراتب. المرتبة الأولى أن تثني على الله عز وجل، ثم تذكر ضعفك ومسكنتك، ثم بعد ذلك تذكر حاجتك. من آداب الدعاء أن لا يخلو دعاؤك من الصلاة والسلام على خير الأنام صلى الله عليه وآله وسلم. من آداب الدعاء أن لا تدعو بإثم ولا قطيعة رحم. من آداب الدعاء أيضا أن تدعو الله تعالى وحده لا شريك له، وهذا من أصول التوحيد، ألا يصرف الدعاء إلا إلى الملك جل في علاه. من آداب الدعاء أن يكون المرء بعيدا عن أسباب منع إجابة الدعاء، كأكل المال الحرام، أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة. من آداب الدعاء أن تدعو الله تعالى في أوقات الإجابة، وأوقات الإجابة متعددة، منها الدعاء بين الأذان والإقامة فإنه لا يرد، منها الدعاء في دبر الصلاة المكتوبة. وقال أهل العلم في دبر الصلاة المكتوبة، قال بعضهم دبر الصلاة يعني لما تسلم من الصلاة المكتوبة تدعو، وقال بعضهم وهو الذي رجحه شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم والشيخ ابن عثيمين رحمهم الله جميعا وغيرهم، قالوا دبر الصلاة المكتوبة ما بين نهاية التشهد إلى السلام من الصلاة. إذا قال إنك حميد مجيد فمن وقت الدعاء ووقت الإجابة أن يدعو الآن قبل أن يسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح ثم ليتخير من الدعاء أعجبه إليه، يعني بعد نهاية التشهد وقبل السلام. من أوقات الإجابة ثلث الليل الآخر، قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا بقي ثلث الليل الآخر كما في الصحيحين ينزل ربنا عز وجل فيقول من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. هذا أيضا من آداب الدعاء. وثلث الليل الآخر في الغالب أنه قبل الفجر بساعتين، وأحيانا 3 ساعات إذا كان الليل طويلا، وربما زاد إلى 4 إذا كان الليل طويلا. كلما زادت الفترة ما بين المغرب إلى أذان الفجر صار ثلث الليل الآخر أطول. من أوقات الإجابة وقت نزول الغيث عند نزول المطر، من أوقات الإجابة عند التقاء الصفين في الجيش، من أوقات الإجابة عند سماع صياح الديك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم صياح الديكة فاسألوا الله من فضله فإنها رأت ملكا. من أوقات الإجابة ساعة الجمعة، وقد ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى فيها 19 قولا كما في زاد المعاد، ثم قال وأرجحها قولان. ساعة الإجابة التي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يستجاب فيها الدعاء، قال وأرجحها قولان. القول الأول أنها الساعة الأخيرة من اليوم، يعني قبل المغرب بساعة تقريبا. والقول الثاني أنها ما بين صعود الإمام إلى المنبر إلى نهاية الصلاة، يعني أن تدعو الله تعالى ما بين الخطبتين، أن تدعو الله لما ينتهي المؤذن قبل أن يبدأ الإمام الخطبة، أن تدعو الله لما ينتهي الإمام من الخطبة ويقبل نازلا إلى محرابه فتدعو الله في هذا الوقت، تتصيد الوقت. أن تدعو الله في أثناء الصلاة هذا وقت إجابة على قول. من أوقات الإجابة أيضا وأحوالها الدعاء في السجود. قال النبي صلى الله عليه وسلم أما الركوع فعظموا فيه الرب وأما السجود فادعوا، أو قال فاجتهدوا في الدعاء فإنه قمن أي استجاب لكم، يعني حري أن يستجاب لكم، وهو يكون العبد فيه ذليلا بين يدي الله عز وجل مقبلا إليه. ختام. يا سامعا لكل شكوى. ختاما إخوة الإيمان، نسأل الله لنا ولكم العافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة، ونسأله سبحانه أن ينزل الشفاء ويرفع البلاء، إنه على كل شيء قدير. تتذكر ما أنزل الله من داء إلا وله دواء. الرؤية الفنية والإخراج عبد الله العبد اللطيف. تابعونا فريق جوال الخير. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.